ما في اللي يطبطب عليا. ما في اللي يطبطب عليا. يا هلا والله، السلام عليكم. معكم اخوكم عبد الرحمن ابو حبايه ونورتوني. مقلب اليوم ممكن يكون من اكثر المقالب تضحك في هذه القناه، وبعضكم ممكن يقول علي نذل او عبد الرحمن انت حيوان كيف تسوي شيء زي كذا. وايوه انا اعترف انا حيوان اني سويت مقلب زي كذا، لانه مقلب اليوم عباره عن خرفنه. طبعا اليوم راح اطلع السياره وراح اسوي نفسي ادور شخص عامل يسوي لي شغله في البيت. ممكن اقول له سوي لي لمبه، سوي لي كهرباء، يكون عندي اغراض. وهنا تبدا الصدمه الكبرى. طبعا انا تاكسي، راح اشوف حرمه واقفه في الشارع واوقفنا لاني تاكسي وابغى اترزق. طبعا معانا صاحبنا رجع للقناه، اكيد فاكرينه يا جماعه الخير. السلام عليكم. احمد كركر. وعليكم السلام. هلا والله نورتنا. طبعا انا متفق مع احمد كركر انه يستناني في نهايه الشارع ويسوي نفسه بنت ويلبس عبايه ويلبس وريهم النقاب. هذا هو النقاب يا جماعة. حيلبس النقاب وحيقول لي لو سمحت وصلني قدام. وانا راح اقول ابشري. طبعا الدنيا شمس وانا انسان ابغى اترزق، صح ولا لا؟ ومعايا عامل فقلنا ايش معانا في الطريق، صح ولا لا؟ وكذا العامل ما راح يشك نهائيا انه انا وهو نعرف بعض، لانه الصوت بنت ولابس عبايه ولابس نقاب وسنجل. طبعا خلال هذا المشوار يا جماعه ابغى اخليهم الاثنين لحالهم وابغى اديهم فرصه انهم يتعرفوا على بعض ويتكلموا. فخلال المشوار احمد راح يقول لي وقفني عند السوبر ماركت لو سمحت. وانا راح اقول ابشري، انا انسان فيا خير، صح ولا لا؟ وحاب اخدم المره اللي معانا. اكيد طبعا. وطبعا لما انزل من السياره هم الاثنين راح يكونوا لحالهم في السياره والشيطان بينهم. وفي هذه اللحظه انا حبدا واحاول اني اتعرف على الشخص اللي ركب معانا. وفي النهايه الصدمه الكبيره لما احمد يشيل النقاب ويكتشف انه ولد. والله الموقف صعب يا جماعه الخير. شوفوا ردات الفعل وشوفوا ايش اللي صار. واللي لسه ما اشترك القناه يا حبيبي ايش قاعد تسوي؟ ايش قاعد يسوي يا احمد؟ اشترك القناه وفعل جرس التنبيهات ومشاهده ممتعه. مع السلامه. السلام عليكم. السلام عليكم. نعم. عندي لمبه بس ابغى اركبها. لمبه؟ ايوه. لمبه كهرباء يبغى. ايوه لا بس اركب لمبه، ما في كهرباء، بس اركب. كم هاتين فلوس؟ 20. 20 ريال؟ ايوه لمبه بس اركب بسيطه. بسيطه زي تقولي لي. اوكي؟ بس هو انا بمشي. ايش؟ وهذا يمشي. ايوه. هذا بيعرف المعلومات تاعه. هذا انا بمشي معك. كيف حالك؟ الحمد لله. كم سنه سعوديه؟ ممكن سنة سنتين خلاص ان شاء الله. ايوه ابويا. ايوه يا ولد. دقيت علي قبل شويه. ايوه يا ولد، يجيب معاك صابون حق الملابس. صابون ملابس؟ ايوه. طيب ابويا انا جبت العامل اللي بيركب اللمبه. طيب طيب يلا مع السلامه. مع السلامه. انت من باكستان؟ باكستان. سعودي باكستان اخوان. اخوان، كله اخوان مسلم الحمد لله. تاكسي؟ السلام عليكم. السلام. قدام ممكن؟ طيب بس 15. 10. طيب يلا تعال قدام هنا بس قريب. ايوه عادي ركب هو بس وصل المشوار عادي. هذا ركب بس وصل هذا مشوار كمان مش قريب. وصل ماشي. بركة فلوس فاهم. ما هي مشكلتين. معلش وصل لانه طريق نفس طريق بيت. ممكن وصل انا. معلش اختي بس اوقف في البقالة قبل ما. ايوه ما في مشكلة. الحين يجي. هذا صديق انت؟ ايوه. انت شغل هو سوا ولا أيوة. ايش؟ انا شغل سوز. انت ايش اسمك؟ عبد الله. كم عمرك؟ ايه؟ كم عمر حقك؟ عمر؟ ايوه 23. ما شاء الله. انت ايش تشتغل؟ انا شغال يعني بلوك ولا اي حاجه ولا اي شيء. ما شاء الله. هيك. انت كم الوزن حقك؟ وزن ايوه. ممكن 60. في زواج انت ولا ما في لا زواج؟ ما في زواج. زواج لسه. في جوال معك؟ في جوال. كم رقمك؟ 056. دقيقة. ايوه 82. ايوه 52. ايوه ايوه
انت اسمك عبد الله؟ عبد الله ايوه. انت ايش اسمك؟ انا اسمي عهود. عهود. ايوه. ماشي. بعدين ان شاء الله اتصل عليك. تمام. طيب ماشي. ما شاء الله. ما شاء الله كويس. ها؟ كويس. انت كم عمر؟ انا ايوه. انا عمري 22. اوكي طيب ماشي. زواج ولا لسه؟ لا لسه ما في زواج انا. كويس. ايوه. لسه كويس. انت مرة حلو. حلو والحمد لله. اشوف عيونك. ايه؟ شوف. ما شاء الله. السلام عليكم. عليكم السلام. ما في صابون. هو كلام فيه مستودع، انا انتظار ما في. لا انت خلي عادي روح بقالة تاني. اروح بقالة تاني ما في مشكلة. بعدين تأخير هذا الرجال. لا ما في مشكلة. ما في مشكلة. ما في مشكلة. أول يشتري لي ساعتين ويجي. ايوه. فين بقالة؟ بقالة قدام. هذه بقالة صغيرة اتوقع احصل فيها. ممكن في صابون هنا؟ في بقالة ممكن في. انت والله ما شاء الله مرة حلو. الحمد لله. انت ايش شغل؟ انا في شغل هذا ريسبشن. ريسبشن. ايوه. اوكي طيب. انت سنجل ولا ما في سنجل؟ سنجل. ايوه. سنجل ايش؟ يعني انت في زواج ولا ما في لا ما في زواج؟ زواج ولا لسه. مم. شعر حقك مرة حلو ما شاء الله. حلو. ايوه ما شاء الله مرة حلو شعر. شوف. مبسوط؟ مقصود الحمد لله. انت مقصود؟ ايوه. انت مبسوط كتير ولا شوية؟ والحمد لله مرة مقصود. انت كل يوم دوام روح الساعة كم انت دوام حقك؟ انا ممكن الساعة 8. خلاص دوام الساعة كم؟ خلاص الساعة 4. يعني بعدين انت انا اتصل انت على طول يرد ولا ما يرد؟ رود انا رود ان شاء الله على طول رود. انت يبغى زواج انا ولا ما يبغى؟ انا يبغى. انت تبغى زواج؟ مهر رخيص فيه يعني ما في فلوس زيادة. هنا ما في؟ ما في صابون هنا. عبد الله كيف حالك؟ الحمد لله. كويس؟ كويس الحمد كيف هذا كيف هذا النفر كويس؟ كويس. هو ايش كلام لما انا ينزل من السيارة؟ ها؟ هو ايش كلام؟ ولا لا في كلام؟ ها؟ ولا ما في كلام؟ ما في كلام انت وهو سوا؟ لا. طب طالع شوف هذا كويس ولا ما في كويس؟ كويس. شوف كويس؟ شوف تاني. شوف تاني. لا ولا. شوف ما في مشكلة. ولا ما يشوف حرام. شوف ما في ولا مشكلة. حرام. شوف انت شوف بس شوف ما في حرام. شوف خلي حرام. طالع كله خلي بس خلي. شوف ايش في؟ ولا ما في. ايش في؟ ولا ما في. شوف هذا رجال. هذا صديق. رجال؟ عبد الله رجال هذا. كيف كويس تمام؟ رجال. ايوه. لا حبيبي. هذا صديق صاحب انا. لا. ايوه. معليش حبيبي معليش. هذا صديق انا هذا. صديق؟ هذا صديق. ما شاء الله ما شاء الله. ولا ما في. هو سوي صوت غير صوت. أسود. صوت بنت هذا. سوي صوت. عبد الله ايش مشكلة؟ ايوه ولا. هذا يوتيوب. يوتيوب. ايوه. إيه. شوف هنا في كاميرا. كاميرا ايوه. لا الكاميرا هذا صور يوتيوب. أوكي. سوي شو. السلام عليكم. عليكم السلام. عندي شغله بس ابغاك تسوي لي هي. ايش هي؟ تحميل عفش. الحين؟ ايوه. ايش من عفش معاه؟ بس كذا تلفزيون وكنبتين طيب خلاص. كم سنه صار لك في السعوديه؟ والله 9 شهور.
تفضل يا اختي. السلام عليكم. السلام. ابغى عبر القارات. فين هنا قريب؟ ايوه عبر القارات، ما تعرفه؟ ايوه عارفه بس انه معاي رجال ورايحين. طيب 20. 10. طيب يلا اطلع، الدنيا شمس، يلا ناخذ اجري. عادي بس نوصلها كذا على طريق. المهم كم سنة صار لك في السعودية؟ 9 شهور. جديد. الله يحييك. ممكن توقفني في سوبر ماركت؟ ايش؟ سوبر ماركت. هذا النادين. تبي سوبر ماركت؟ ايوه. ايش تبي من سوبر ماركت؟ ابغى معطر عبايات. انزلي. لا عادي انت انزل. انا اجيب لك الاغراض؟ ايوه تفضل، هذا حق المشوار وحق الاخر. يلا دقايق وجاي. كيف حالك؟ تمام. انت كم عمرك؟ عمري 24 سنة. انت متزوج؟ لسه. أنت من هنا ولا من وين؟ ايوه. شو اسمه؟ اسمي وهوب. انا مطلقة وابغى رجال يحتويني. والله؟ ايوه. اشوف. توترت كده منك لما انت طالع علي. توترت مني مش فيك. لما انت طالع خلاص. طالع مرة ثانية. ما عادش طالع. طالع. عندك سناب؟ لا ماشي عندي سناب. عندك فيسبوك؟ أيوة فيسبوك موجود. عندك عضلات؟ لا ماشي. أشوف، وريني عضلاتك. ماشي بقوة. خلاص. شوف. واو. كويسة؟ ايوه ان شاء الله دحين انا برجع اتزوج مرة ثانية. لا تطالع علي، استحي مرة. كم عمرك أنت؟ انا؟ انت كم عمرك؟ أنا قلت لك 24 سنة. العمر كله. انا عمري 22. يعني أصغر مني بسنتين. ايوه. هذا الرجال. اقول لك يقولوا ما عندهم. ما في مكان تاني؟ خلاص خليني انا اوصلك، بعدين نشوف واحد غيري يوصلك. تمام؟ والله السوبر ماركت زحمة. أي هذا النادي هنا زحمة. والله مرة زحمة. ما ايش في فعلا؟ سوبر ماركت أنا داري على بقى. الطريق؟ في سوبر ماركت ثاني يا اختي؟ ولا خلاص ما يحتاج؟ لا لازم. والله ابوي فصل علي قال لي وينك تاخرت. كله بسببي؟ معليش انا لا آسفة. عادي. من فين انت؟ من اليمن؟ الحديدة. كيف العيش في الحديدة؟ والله العيشة هناك في الحديدة كويسة بس تبي لك فلوس. طب هنا في سوبر ماركت هنا في المحطة. ايوه انا خلاص هنا قريبة اصلا. المشكلة ماني بنأخر الرجال كمان يعني. لا عادي أنا ماشي معي شغل عادي. ما وراك شيء؟ ما وراي حاجة. ايوه. ايش بك؟ انا ولا بشي مش فينا. ليش احسك تبغى تطالع علي بس؟ ليش احسك تبغى تطالع علي؟ ابغى اطالع عليك، ابغى اشوفك عادي ما فيها. ليش تبغى تشوفني؟ في شيء؟ ها؟ في شيء؟ ليش تبغى تشوفني؟ قل لي.
نبغى نشوف عيونك تمام. قول لي ايش فيها عيوني؟ حلوة. انت الحلو. ده أجمل يوم في حياتي عشان قابلتك يا حياتي. استحيت منك والله. طيب سجل رقم. طيب سجل رقم. ها؟ ايش تقول؟ عادي خلاص. قول عادي. اعطيني ماشي. اعطيني عادي. كم؟ ضروري. انت قلت لي سجلي رقمي. سجلي 545. كم؟ 545. أيوة. 545. ايوه. 921. بس اسمك مين؟ محمد. هذا الرجال رجال. طيب هذا الباقي. اخذ حق المشوار. ايه خليك هذا. ها تفضل. هو اللي تبغيه؟ شكرا. بالله اربط الحزام الله يسلمك عشان تجينا مخالفة. هاي مو سهل. ها؟ ايه تجينا مخالفة بعدين. فين اختي بيتك يمين؟ ايوه يمين من قدام. طيب انا المفروض احسب عليك المشوار هذا 30 ريال لانه والله اخذت من وقتنا. خلاص ابشر باللي يرضيك. الله يسلمك. خلاص اديني 10 زيادة اجل. بس هنا. ايوه ايوه. والله بيتك حلو. شكرا. انزلي. ايش تتكلم ها؟ لو سمحت ممكن. ايش في؟ ايش في؟ ايش؟ ايش فيه؟ ايش هذا اللي انت حاطه؟ تكلم ها؟ شوف طالع فيها الهبلة دي. ما ابغى انزل. شوفها. لا انا على بيسك. بالله عليكم لا تحولوا منك. يا ويل حالي. سويت له منك. والله عرفت انه من الكاميرا هذه ما منك احمد هذا والله كنت ما طفشان حالة امي حالة. يبى نرجع الصابون. اليوم هاي صبرت بيني وبينه. بالله عليك لا تصور. لا خلاص انا عارف انك بتصور. صورة ثانية خلاص. كيف الصوت؟ هذا صاحبي هذا. والله بنت مغطي نفسها صح. ايش؟ صوتها صوت بنت ما عرفتها. ايش حبيتوا بعض ولا ايش؟ ايوه والله حبينا بعض. ايش اسمك؟ والله غيري امانه خير. محمد انا اسمي. محمد والله ونعم يا حبيبي محمد. يا اخي خدعتونا اليوم امانه. حصلت 4 عمر امي حصلتها. اول مره انسان يضحك علي بهذا الضحكه. والله العظيم. صل على النبي. هذا صاحبي. انا اسمي عهود. عهود. والله اسمك حلو. والله مفاجأة. الله يسعدك يا شيخ. تعال بين نروح نرجعك وكم ما اخذناك يا شيخ. بسم الله. كيف المقلب؟ المقلب يا اخي امانه قوي. سويت بيني مقلب اليوم عمري ما انسى. خلاص حرام ما عاد اطلع معي انسان يقول. السلام عليكم. تبغى شغل؟ ها؟ شغل؟ ايوه اي بس عندي كذا ابغى اغراض وقت نزل لي هي. ابشر. يلا تعال. يعطيك العافيه. شكرا.
بس معلش ممكن تربط الحزام عشان ابشر. يعطيك العافيه حبيبي. الله يكرمك ويستر عليك. كيف حالك؟ الحمد شو لله. اسمك؟ احمد. احمد والله حبيبي يعني. الله يكرمك ويستر عليك. مرحبا. السلام عليكم. السلام، مرحبا اختي. ابغى عابر القارات. عبر الغرات هنا. روحي من هنا وطوالي توصلني كده. ولا لا؟ أيوة. اديك حق المشوار. طيب 20 ريال تمام؟ بس انا مستعجل. يلا طيب تعالي على طريقنا يلا. ما في وصلها ما في مشكلة. على الطريق. وصلوا. ترزق الله مرة واحدة. بس عادي ممكن سوبر ماركت، توقفني في سوبر ماركت. ايش يعني شيء مهم؟ لانه انا والله ابوي بيزعل مني اذا تاخرت عليه. لا على السريع. طيب ابشر. من فين انت؟ جزيرة. من الجزيرة؟ فين الجزيرة هذه؟ السودان. السودان. ما شاء الله. السودان. خلينا نوصلها للسوبر ماركت. هذا البغال. هذا القال. ايش تبي؟ ابغى معطر العبايات. معطر عبايات؟ ايوه. اي شيء ثاني؟ لا بس. دقيقة يا حبيبي. ابشر خذ راحتك. كيف حالك؟ الحمد لله. انت كم عمرك؟ اها. ايوه. 36 سنة. العمر كله ان شاء الله. الله يكرمك ويستر عليك. ليش انا حاسه نفسي اني مره مستحيه منك؟ ريحك انزل من السيارة. ما ادري بس لا خليك عادي. ايوه. بس ما ادري حاسه اني مره مستحيه. انا اموري كلها متلخبطه. مالك يعني؟ مره كده مع زوجي. ها؟ مع زوجي مع زوجك؟ مطفشني حياتي. ايوه. ربنا يصلح بيناتكم. ماني عارفه ايش اسوي في حياتي. انت ليش متوتر؟ انت ليش متوتر؟ لا انا ما متوتر الحمد لله. ايوه ايش تبغي؟ ها؟ انت متزوج؟ ها؟ متزوج؟ متزوج ايوه. يعني تزوجت وجيت ما طولت. ايوه. ايوه. ليش سألتني ليه؟ هذا لبسكم ايش تسموه؟ توب وهذا سديري. وهذه اللي في راسك ايش تسموها؟ طاقية. عندك سناب شات؟ ها؟ انت عندك سناب شات ولا لا؟ كيف؟ عندك سناب شات؟ سناب شات؟ ايوه. ما ادري ايش هذا؟ ما عندك سناب شات؟ فيسبوك؟ لا ما عندي والله. مم. تلفوني صغير ما عندي تلفون كبير. انت ايش تبغى بالواضح كده؟ ها؟ ايش تبغى بالواضح كده؟ بالواضح. اشوف شنبك؟ شنبك كم شهر قاعد تطوله؟ وده المعطر اللي تبيه؟ ايوه. البقالة زحمة. تأخرت مرة. استغفر الله العلي العظيم، والله البقالة مرة زحمة. معلش. لا عادي. بس معلش عشان اشوف مرايا. استريح. ابوي دق علي زعلان. تأخرت علي. ايوه. احتاجك توقف تاني معليش. ليه؟ احتاج خبز. بعدين معاك يا اختي معلش. معليش سامحني. عادي ما عندك مشكلة انت مستعجل؟ لا خذ راحتك. صلها حرمة ما في مشكلة. فين؟ شوف لها بغالة هنا جيب لها منها خبز. والله انا مستعجل مشكلة. والله انا زاد مستعجل لكن جيب لها خبز ما في مشكلة. عادي لو ما حصلت خلاص. ما عندك انت احد في البيت يجيب لك؟ لا ما في. دي بغالة. لو ما حصلت عنده خبز خلاص. دي بغالة. خبز اسمر ولا ابيض؟ لا ابيض. ابيض؟ ايوه. عدل علينا شوي. ابشر. ها؟ قلت له عدل شوية.
ايش بك؟ لا لا ما في حاجة. ايوه ساكنين هنا انتوا؟ ايوه قريب. مين ساكن معاهم؟ لا لا ما في احد ساكن معايا. براق على حالي؟ ايوه. والله؟ مم. وين زوجك؟ برا. وين؟ مسافر مع اصحابه. قاعد على حالي؟ ايوه. قاعدة ابكي على حبي. تحبيني؟ لحظة وش تقول؟ وش تقول؟ خليك تحبيني؟ ها؟ تبكي على ايش؟ ما سمعت ايش قلت؟ قلت لك تبكي على ايش؟ لا قبلها ايش قلت؟ لا قلت لك تبكي على ايش؟ ابكي على حظي. حظي؟ ماله؟ ما اعرف. مرة ارتحت لك. لا لا بيشوف ليش؟ الرجال بيشوفنا. ليش؟ الرجال بيشوفنا قول لي ارتحت لي؟ والله؟ ايوه اشوف شنبك يوقف عليه صقر. سجلنا الرقم. اعطيني رقمك في ورقة اعطيني. ما عندي قلم. ما في اللي يطبطب عليا. ما في اللي يطبطب عليا. طبطب عليك ايش؟ اللي يطبطب عليا طبطب؟ ويحتويني. ما في. بالاسم بس. بالاسم بس يعني؟ ايوه. والله اخذتني من زمن صراحة. معلش ايش اسوي انا طيب؟ خلاص فكرنا وصلها. ايش اسوي؟ انت قلت لي خلاص وديها عادي صح ولا لا؟ صح ولا لا؟ صح. خلاص طيب ايش اسوي انا؟ لا شوي عشان اشوف المرايا. طيب العافية. بيتك من هنا يمين صح؟ ايوه. ايه من هنا. احب السمر. يلا توكل على الله. ايش فيه؟ ايش فيه؟ توكل على الله يلا انزل. اوبا وقعنا في الكمين. انزلولي باش نفتش العربية باشا. سيب الكاميرا سيب الكاميرا اشبك سيب الكاميرا اشبك. قناة ولا ايش مقلب تعال يا زول تعال يا شيخ تعال يا ابويا تعال يا ابويا نمزح معاك مقلب صاحبي ذا تعال صلي على النبي تعال بكلمك انت في برنامج شوف الكاميرا قدامك يا اخي شو طيب ابشر تعال يا اخي مقلب يا اخي نمزح معاك ايش بك صلي على النبي. امزح معي طلع فوق فيلم يا اخي. نمزح معاك فيلم ايوه في برنامج هذا انت في برنامج دحين ما تشوف البرامج دي المقالب. تعال تكفى. انتوا السوادنا اكثر ناس تحبوا المقالب صح ولا لا؟ حب البقايا يا حبيبي مقلب نمزح معاك. قاعدين والله نمزح مقلب معاك ايش بك بسيط. انت؟ تعال اركب نرجعك نفس مكانك. اطلع عليك الله ما تطلع يا عمك. والله صراحة اطلع هو المقلب يعصب الواحد تفضل. اركب انت قدام. لا اطلع. اركب اقول لك. تعال انت يا حبيبي انت قدام والله الكبير يركب قدام تعال. لا انت الكبير عيب. أركب. لا عيب خلاص عيب بعد المقلب. والله عيب. اطلع. ما اطلع قدام انا. اطلع خلاص. حسبته بنت؟ يا اخي بنت رجال يا اخي سبحان الله يا اخي. ايش؟ قل لي انت حسبته بنت؟ أجل كلها تهيالي. انت حسبته بنت؟ ها؟ سمعت صوت التعبان؟ ها؟ حسبته مرة؟ ها؟ ايش دراني مثل لابس خيمة
بالله صوته ما كله صوت بنت. كله بنت والله ما ادري كله بنت. ايش اغاني عدل وانا ما اعرف احسه. وانت عارف انا سواها فيا والله من طلعانه ونزلتك اقسم بالله العظيم انا اتخيلت الكلام ده. ما شفت الكاميرا طيب؟ الكاميرا هذه ما شفتها؟ والله ما شايف كاميرا ولا شايف فيها حاجه. حسبته بنت ولا لا؟ سؤال حسبته بنت خلاص ولا؟ حرمه ما سبحان الله. خلاص هو انا ايش دراني فيه؟ حبيتني ولا ما حبيتني؟ انت حسبته حرمه صح؟ اكيد. وانت اكلت المقلب. يا اخي المقلب انا ما اكلته زي اكلته يابس. مش انت اكلته يابس صح؟ والله اكلته يابس. اكلته يابس. انا اقول لك حاجه والله من اليوم ده لما انا اروح اخلي المملكه القى حرمه واقف في الشارع اركب مع حد ويقول لي وقف له، والله لو من عيلتهم يوقف له، لو من عيلتهم اخليه يوقف له. يا نزلت انا اي حرمه في السياره واحده والله ما اركب. توبه والله توبه لو تشيل. هو اقرب. السلام عليكم. والسلام ورحمه الله. السلام يا عم. يا ابوي والله هذا مصايب. صاحبنا هذا في البرنامج. والله مصايب والله مش عملوها فوقي. والله مقلبوني مقلب في عمري. 45 سنه ما حصل. 45 سنه ما حصل. 45 سنه. ترى احنا تخصصنا مقالب على فكره. لا متخصص تاب. والله متخصص. تحبيني؟ تبكي على ايش؟